السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم بمنصة توجيه التعليمية، طلاب الصف الثالث المتوسط، الأولياء الأمور الأعزاء. حتى تعرف نتيجتك الصف الثالث المتوسط فور إعلانها، كل اللي عليك تروح لوصف الفيديو، تضغط على الرابط الخاص بهذا البوت، تضغط عليه start. بعد ما تضغط عليه تشترك بالقناة المطلوبة الخاصة بها، بعدها ترجع خطوة لورا مباشرة، بعدها تضغط على start أو ترسل اسمك، ترسل الاسم الخاص بيك، مثلا حسين، اسمك الثاني محمد مثلا، اسمك الثالث علي. بعدها تكتب المحافظة مالتك، مثلا البصرة أو الكرخ الثانية أو الكرخ الأولى، وبعدها تكتب اسم مدرستك، مثلا اسم مدرستك النصر. تكتب هاي المعلومات كلها وترسلها للبوت مباشرة. بعد ما ترسلها للبوت، فور اعلان النتائج راح توصلك النتيجة الخاصة بيك. بهاي الطريقة من اسهل الطرق حتى توصل للنتيجة الخاصة بيك للصف الثالث المتوسط. بالتوفيق والنجاح للجميع.